Insider Production. Rocky Thoughts. w-394.com. شفت احباب وخلان، لكن مثلكم ما شفت. حرت بعشرتكم، للاسف في الاخر نسوني. لا انا قادر ابعد ولا انا قادر التفت. لو التفت منهم فترة، انواع الكلام يسمعوني. اللي يقول راعي مصالح، واللي يقول ما يقدر اصحاب. حتى لو عاتب بالشتة من غدر، يبرروني باسباب ما تخص اللي صار من خراب. والغريبة لو انهم احتاجوني يتمسكنولي. احن لا، لان طعنهم صار يزداد. اتراجع لان اثره موجود بين جروح كسوري. الابيض بعيني ابيض، لو اشوفهم يصير سواد، لانهم على ابسط ما املكه صاروا يحسدوني. ما يتمنوا لي خير، لا، يتمنوا لي شر. لو اقطع فترة ينادوني بالمختار. انا حر، يعني تريدون عاشر اللي لسعوني بكلام احر من الجمر. فجأة انهدم كل اللي راح. يتمنون افراحي احزان. يا ربي امتى ارتاح وانسى طعنة زمان؟ فجأة انهدم كل اللي راح. يتمنون افراحي احزان. يا ربي امتى ارتاح وانسى طعنة زمان؟ انا ماشيتكم حتى بالحلوة والمرة، ليش وراي بألف وجه؟ هي هذه الأخوة؟ دام الأخوة هي صارت، يلا عادي. اذا لازم ارضى باللي طول معاي التمادي. ترى ما توقف الدنيا عليكم، عندي غيركم عشرات. اخي بيع اخويا، ترى لمن هالصفات؟ الجواب عندكم، من تهون عليه العشرة. والله اللي قاعد يصير ماني عارف كيف افسره. يا خسارة الايام اللي مضت معاكم، كنت مفضلكم على الجميع ومالي غالي سواكم. لكن الايام اثبتت لي انكم احقر البشر. كل هذا اللي صار ما يتقارن مع يوم السفر من بغداد، هذا اليوم الوحيد اللي مو قادر انساه. ترى علي محى من قلبه كل الطيب اللي حواه. الزمن ما يحب اي شي يخص الطيبة، لازم اتجاهلها حتى قوم هاي الناس العجيبة. فجأة انهدم كل اللي راح. يتمنون افراحي احزان. يا ربي امتى ارتاح وانسى طعنة زمان؟ مشيت وياكم كل شي، صنت عشرة، قدرت ملح وذهب، لكن طعنوني بظهري. آسف، ما اقدر اكمل معاكم. فجأة انهدم كل اللي راح. يتمنون افراحي احزان. يا ربي امتى ارتاح وانسى طعنة زمان؟ فجأة انهدم كل اللي راح. يتمنون افراحي احزان.